غنيها برايم. شو رأيك؟ Do you؟ ايه. شو كنت غنى؟ علي جارة. انا لاول مرة ما عندي تابلو. ما عندك تابلو؟ انه مين؟ ايه وقفي عاقلة. دكتور، رحت لسانتوريني ولا؟ No. لازم تروح على الدكتور. ايدك صباح انت. هل لون شعري دكتور؟ انت لون شعرك طبيعي حلو. ايه، ماما كثير بتحبه للون شعري. Okay هايدي ازبط احلى. ايه. انت هتشوف يعني. يلا تحركي. ايه. تكرم عينك هايدي. يلا مابيل البسي هيدا. هيدا هيك. يلا. يا ريت. وش يا ريت. ايه، مثل تاتيانا، ما هيك؟ تاتيانا، ايه. انت سكرتي. فيك يعني. انت هادي الميلة. بلا بدنا نعمل له كيراتين. يا يا. انيس بدك تعمل كيراتين؟ انيس. انيس، انيس. بعمل On va les كيراتين. lisser. Oui. Bien sûr بدك تعمل كيراتين. لك ناجي شكله عم يتعذب فيهم. قلت له ايه وانا اللي nominate. شو بدنا نعمل؟ مشاعره مش تعبان. يلا. بتعذب، كنت عم تتعذب صح؟ يلا ناجي. يلا ناجي. Okay بدي اعذبك يا مابيل، بتقعدي هون وتعال انيس لعندي لهون. ميرسي مابيل. Tu enlèves ça? Bien sûr. بنقص سوا، شو بدك؟ منيح انه طلعنا nominés سوا. ايه الحمد لله. يلا. انيس صرت؟ شو يا ايهاب، شو بك؟ يلا يلا، شو بك؟ ليش رح تبكي؟ روح غسل شقلاتك وتعال. ليه رح تبكي يا ايهاب؟ يلا نفسيتك تعبانة؟ ليه nominé؟ بدك nominé تطلع؟ يلا ليه تعبان هيك يا ايهاب؟ ما بعرف، كانه هو اللي nominé. على فكرة بس. قول يلا شو؟ Okay بس انت اسرع. ليه ما عم تغني لي؟ شو بدك غني لك؟ شو بدك تغني بال prime؟ شو بدك غني لك؟ ما شو بدك تغني بال prime؟ علي جرى. طب يلا عمل لها بروفا. هايدي علي جرى. أوب أوب أوب. علي جرى مرسيلك علي جرى، بس اما تيجي وانا احكي لك علي جرى، وامسح دموعي في منديلك علي جرى، وامسح دموعي في منديلك علي جرى، علي جرى، علي جرى. متغربين متغربين، تيجي السنين. الفرق بين البروتين والكيراتين؟ شو البروتين؟ يعني البروتين بروتين شو هو؟ شو يعني بروتين؟ ايوه بتاع الشعر. يعني ما له طعمة. في قبل كده كوافير قال لي في فرق بين البروتين الكراتين وبين الكراتين اللي هو اللي بينعم، يعني بيغذي الشعر اكتر ما هو بينعم. ايه بروتين بيبقى بيكون مثل حمام الزيت، في يكون مثل حمام الزيت. يعني ما خص، يعني بيشيل التعبان، بيعالج الشعر. ايه بيعالج شو ناقصه الشعر، عرفتي كيف؟ بينما الكيراتين، الكيراتين.